السلام عليكم أصدقائي في حلقة جديدة من حلقات تك جيستيون سور يوتيوب. اليوم الحلقة المخصصة تواليا للبي جي دو تريزوروري. غنشوفوا اليوم لا بارتي ديال البي جي دي فونت او لا عفوا دي زاشا. دونك كما شفنا في الحلقة السابقة او الحلقات السابقة، قلنا بان البي جي دو تريزوروري كيتوزع على شكل دي بيجي، يعني بليزيور بيجي. عندنا البيجي دونكيسمون والبيجي دو ديكيسمون، كل بيجي عنده دي بيجي. دونك عندنا البيجي ديال لونكيسمون فيه بليزيور بيجي، وعندنا البيجي ديال ديكيسمون فيه بليزيور بيجي. دونك في البيجي ديال لونكيسمون او ديكيسمون هما لي شارج، شي حاجه كنخلصها انا او لا كتخلصها لونتربريز. داكوغ، اي حاجه كتخلصها لونتربريز. من بين هاد لي شارج او لا المسائل اللي كتخلصها لونتربريز كاين لي زاشا. مثلا كتشري السلعه راه كتخلص فلوس، دونك عندها بيجي ديال ديكيسمون، شي حاجه كتخرج فلوس. العكس ديال لونكيسمون كتعني ليا كتدخل الفلوس. دونك الشركه هنايا عندها دو بارتي باش تحسب البيجي دو تريزوروري، يا تدخل الفلوس يا تخرج فلوس. دونك الفرق ما بين داك المداخل والمخارج كيتسمى ليا البيجي. دونك عندنا البيجي داشا، غنشوفوا ان اكزومبل ان شاء الله. دونك عندنا سيبوزو هنا عندنا البيلون، هاد البيلون باغ اكزومبل هذا غير مثال. دونك عندنا واحد لابارتي في البيلون كتسمى فورنيسور او لا ديت فورنيسور اللي كيكون في الباسيف، عندنا فيه 40,000 درهم. و معلومه اللي بغيت نشير ليها هو ان لي مونطون اللي كيكونوا في البيلون كيكونوا سو سون دي مونطون تي تي سي يعني فيهم تي. داكوغ. دونك عندنا لي زانفورماسيون كومبليمونتير لي ريغلومون دي فورنيسور كوم سوي. دونك 50% او كونطون، 50% موا سويفون. دونك هنا ريغلومون دي فورنيسور يعني انا اشا يعني كنشري من عند الفورنيسور. دونك هنا لا بارتي الاولى لو مود دو ريغلومون، كيفاش كنخلص انا الفورنيسور ديالي. النص كنعطيه ليه في شهرو، داكوغ، في الشهر ديالو، والنص الشهر الماجي. دونك عندي 50% او كونطون و 50% مو سويفون. لي ديت فورنيسور ريبارتي كوم سوي. دوك الكريديات اللي كان كيتسالني الفورنيسور قبل كنرجع نخلصهم ليه حتى هما. دونك البيجي كنجمع فيه كاع داكشي اللي غنشري دابا حاليا، وكنجمع فيه الكريديات اللي كانوا كيتسالوني لي فورنيسور قبل. دونك انا غادي نخلص لي ديت فورنيسور اللي كانوا كيتسالوني لي قبل 50% جونفيي و 50% افريل. دونك عندي لي زاشا تي تي سي هو هذا، عندي جونفيي 10,000 درهم، فيفري 20,000 درهم، مارس 30,000 درهم، وافريل 50,000 درهم. دونك هادو هما لي زاشا ديالي. غنبدا اول حاجه بلي زاشا عاديين، يعني لي ريغلومون ديال الفورنيسور. انا غنشري السلعه وغنبدا نخلص دابا. هاد لي ريغلومون الحاليين اللي غنبدا نشريهم دابا حاليا. اما لي ديت فورنيسور راه كنهضر على الكريديات اللي كان كيتسالني الفورنيسور قبل الشهر اللي فات والعام اللي فات، كنبدا نخلصهم دابا. كتوصل لي شيونس ديالهم، كيوصل لي شيونس ديالهم يعني وصل الاجل ديالهم، كيتسمى لي شيونس بيجيتير. لي شيونس بيجيتير يعني وصل الاجل ديالهم في البيجي، في لو لوا بيجيتير وصل الاجل ديالهم، خصني نبدا نخلصهم حتى هما. كندخلهم من بين المخارج، يعني من بين المصاريف اللي كنصرف انايا كندخل حتى لي ديت فورنيسور. دونك هادو هما لي زاشا ديالي. غنبدا نصاوب البيجي داشا، البيجي دي زاشا. دونك عندي لو موا، داكوغ، عندي جونفيي فيفري مارس افريل على حسب اللي عندي اشا تي تي سي. دونك اش قال لي 50% او كونطون، 50% مو سويفون. ديال جونفيي غنحط فيها 5000 5000 في شهرها، نص في شهرو، داكوغ، والنص في الشهر الماجي. عندي 10,000 انايا في جونفيي، قال لي النص غنخلصو في هذاك الشهر نيت، والنص الاخر في الشهر الماجي. دونك عندي 10,000 غنقسمها على جوج، نصها غنحطها في شهرها والنص في شهر فيفري. داكوغ، عندي فيفري فيه 20,000 درهم، قال لي نفس الشيء، نصها في الشهر ديالها او كونطو، يعني كتعني لي في شهرها، يعني مخلصه ديك الساعه، يعني فلوس تخلصات كاش. دونك 10,000 درهم فيفري، 10,000 درهم، و 10,000 درهم لو مو سويفون. دونك عندي مارس، لو مو سويفون هو مارس 10,000 درهم. دونك غنجي عاوتاني عندي مارس فيه 30,000 درهم، قال لي 50% او كونطون يعني خلصات كاش يعني في شهرها 15,000 درهم، والنص الاخر لو موا سويفون اللي تابع مارس هو افريل. داكوغ. دونك عندي 50,000 بالنسبه لافريل،
25,000 غنحطها الشهر هانيت ديال افريل نيت، لان قال لي او كونطو في شهرها، والنص الاخر غادي يمشي ليا لو موا سويفون. ما عنديش هنايا لو موا سويفون بالنسبه لي زاشا، دونك غنحطها في لابارتي ديال البيلون بريفيزيونيل. غنحتاج هادي، غنحتاجها هاد لابارتي ديال البيلون بريفيزيونيل كنحتاجها ملي تيعطيني السؤال. غنشوفوه من بعد ان شاء الله في الحلقات الماجيه. تيقول لي اعطيني لو بيلون بريفيزيونيل ديال هاد البيجي كله، هو من هاد العمليات كلها هما اللي غنديرو. اعطيني البيلون بريفيزيونيل. دونك هاد الخانه هادي متعلقه بالبيلون بريفيزيونيل، اي حاجه تشير ليا تندخلها في البيلون بريفيزيونيل. دونك هنا سالينا غنمشي لي ديت فورنيسور. لي ديت فورنيسور غنرجع للبيلون ديالي. شحال هما يا لي ديت فورنيسور عندي في البيلون؟ 40,000 درهم. داكوغ، دائما ملي كيقول لي لي ديت فورنيسور كنرجع للبيلون ديالي. 40,000 درهم اش قال لي؟ لي ديت فورنيسور غير بارتي كوم سوي 50% جونفيي 50% افريل. دونك غنشد 40,000 درهم غنقسمها على جوج، النص غنحطو في جونفيي، النص في جونفيي والنص في افريل على حساب الهضره اللي قال لي. داكوغ، من بعد غنبدا نجمع. عندي 25,000 في المجموع هنايا، 15,000 هنايا، 25,000 هنايا بالنسبه لمارس، و افريل 60,000. وبالنسبه للبيلون بريفيزيونيل غتبقى 25,000 لان ما عندي والو. دونك هذا هو البيجي داشا، سي سامبل. البيجي داشا اش كيدخل فيه؟ كيدخلوا فيه لاشا ديال هذاك لو موانيت. انا كنت خدام في لو موا د مارس باغ اكزومبل، ولا لو موا دافريل، او لا في لاني. كنهضر على لاني ليكزيرسيس 2011، يعني لا لي موا كلها هما يعني الشهور كاملين 12 شهر كامل. دونك كنشوف لي زاشا ديال داك العام كله هو، او لا داك الشهر كله هو اللي درت اللي خدام فيه، كنريبارتيهم. كيفاش كنخلص انا الفورنيسور؟ كنخلصو بكذا، نص هاد الشهر، نص الشهر الماجي، ثلث هاد الشهر، ثلث الشهر الماجي، ثلث الشهر اللي موراه وغاديه. دونك انا على حسب البيجي داشا كنصايبو انطلاقا من لي زانفورماسيون او لا من المعلومات اللي تيعطيني، من الهضره ديالو اللي تيقول لي ها كيفاش خلصت انا الفورنيسور. كنبدا ريبارتي على حسب الهضره ديالو. من بعد كنجي نشوف الجزء الثاني، لي ديت فورنيسور. علاش لي ديت فورنيسور؟ حيت لي ديت فورنيسور، لي ديت شي حاجه اللي متعلقه بلي زاشا اللي كانوا قبال. كان كيتسني الفورنيسور شي حسيبات قبال، يعني في الشهر اللي فات ولا العام اللي فات كان كيتسني شي حسيبات. وملي كنبغي نحسب البي جي ديال التريزوروري ديال هذا العام او ديال هذا الشهر، خاصني نجمع معاه حتى لي ديت او الكريديات اللي كانوا فايتين. دونك ملي كنكون في لاشا كنهضر على ديت فورنيسور، لان لاشا عندها علاقه بالفورنيسور. علاش؟ مع عند من كنشري مع عند الفورنيسور. داكوغ. ملي كنكون في لي فونت كنهضر على الكليان. علاش؟ لان لما كنبيع انا لي مارشونديز ديالي او لا لي برودوي ديالي كنبيعهم لي كليون. دونك الا هضرت على لاشا كنجمع معاها ديت فورنيسور، هضرت على لي فونت كنجمع معاها لي كريونس او لا لي زيفيت كوميرس، يعني اي حاجه متعلقه بلي فونت. لما كنبيع للكليون، وكليون كندخل فيها لي كونت ديال كليون اي كونت راتاشي على حساب لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي عندي في ليكزيرسيس او في ليكزامان. دونك هنا اصدقائي انتهت هذا الجزء الاول، هذا الجزء هذا انتهى. دونك باقي ان شاء الله اجزاء اخرين غادي نطرقوا لهم في البيجي دو تريزوروري. بقاو معنا وما تنساوش تشاركونا بلي زابوني وكذلك جيم على صفحتنا على الفيسبوك gestion des entreprises .tsge. دونك هذا ما نتمنى لكم التوفيق والتوفيق للجميع، وكذلك لا تنسوا الاستعداد الجيد للامتحانات. دونك فقط حنايا كنعطيو ارشادات، نصائح ومعلومات. دونك نتوما البقيه عليكم نتوما بليس دو طرافاي وكثروا هكا من دي زيكزيرسيس. دونك حنا راه الاشاره في اي جديد او اي معلومه فيما يخص لي جيستيون ولا جيستيون دي زونتربريز. وكذلك لا ننسوا الناس ديال لا فاكولتي دي سيونس جيستيون ايكونومي. دونك حنايا فراه الاشاره في اي معلومه. دونك بقاو معنا في حلقات ماجيين ان شاء الله. دونك ما عندنا المزيد والمزيد من هذا الكور هذا ديال بيجي دو تريزوروري، وغنطرقوا لي زيكزامان والتمارين ان شاء الله. دونك الى ذلكم الحين اقول لكم مع السلامه وبالتوفيق للجميع.